السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا لاباس، تكونوا بخير وعلى خير. جيت اليوم نحضر معكم هاد الطرطه بارده او كيكه بالكريمه. صراحه كتجي رائعه رائعه وما كتحتاجش يعني وكما غتشوفوا معايا مقادير جد بسيطه. نتلاقاو مع مقادير التحضير، مقادير الوصفه وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير ديال هاد الحلوه د لاكريم او حلوه د لاكريم يعني العاديه، كنحتاجو نص كاس ديال الماء، كاس ديال الزيت النباتيه، كاس ديال الليمون. انا استعملت غير هاد النوع كان عندي، يمكن لكم تستعملوا الليمون الطبيعي. ياغورت ديال الشوكولا، معلقه كبيره ديال بودر ديال الكاكاو غبره، 5 ديال البيضات، يمكن لكم تستعملوا غير 3 كبار ولا 4، انا حيت صغارين استعملت 5. معلقه صغيره ديال قهوه سريعه الذوبان، معلقه كبيره ديال الكراميل، كاس ديال سنيده ديال العنبه. هنا عندنا 3 المعالق صغار ديال خميره ديال الحلوه يعني عامرين، شويه ديال الملح. هنا الطحين على حسب الخليط. على بركه الله. بسم الله. اول حاجه غنبدا بالبيض، هو الاول. صراحه هاد الحلوه كتجي رائعه، كتجي زوينه. ملي كتبغي يطلع لكم يعني كلاصي في الراس وهذا، يعني كتجي هادي رائعه. كتصلح حتى لمناسبات عيد الميلاد، ولا اللي بغى يديرهم لوليداتو، يفرح بوليداتو ملي نجحوا، ولا يعني كيصيبها في الدار من الاحسن. خلطو مزيان. دابا غادي نضيف عليها الزيت، غنضيف سنيده، غنخلط. غنضيف كاس د الماء، عصير ليمون. كتعرفوا ان الشكلاط مع الليمون كيتواتى، والقهوه كتجي كيكتو رائعه. غنضيف دابا الكراميل والقهوه. يمكن لكم يعني تستغناو على القهوه، ولكن صدقوني كتجي رائعه النكهه ديالها في هاد الحلوه، سيرتو اللي فيها الشوكولاته. غنضيف دانه شوكولا، وغنخلط مزيان بهذا الشكل. نحاول نمزج الخليط مزيان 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 حتى ونتلاقاو من بعد ما خلطت مزيان هذاك الخليط. غندير دابا الكاكاو غبره. يمكن لكم الا بغيتو يكون يعني الخليط غامق على هذا، ديروا 2 معالق ديال الكاكاو، ولكن صافي انا اكتفيت يعني بهذا اللون. حتى هو يعني كيجي غامق. كاين اللي كيبغيها تكون غامقه بزاف، كيبغيها تكون شويه، على حسب. دابا غنخلط مزيان هاد الشوكولا حتى يندمج مزيان مع الخليط ان شاء الله، ونتلاقاو. دابا من بعد ما خلطت مزيان الخليط ديالي، اول حاجه غادي نبدا نضيف الطحين كيف ما العاده، وانا كنخلط من الاسفل للاعلى الكيك ديالي على هذا الشكل. واخا كياخذ شويه الوقت مي ماشي مشكل، غنستمر في التخليط بهذا الشكل. خلط على هذا الشكل. غنضيف الطحين، يعني استغرق ليا تقريبا هاد الزلافه ديال الطحين الرطب مخصص للحلويات. غنستمر في الخلط على هذا الشكل صافي حتى نبدا نخلط، حتى ندمج الخليط الطحين ديالي مع هذاك الخليط ان شاء الله، ونتلاقاو.
قلت لكم بالنسبه للمول غنستعمل هذا المول من هذا الحجم اللي كيتزاد يتنقص على حسب الكونتيتي ديال الخليط اللي عندكم. صافي غنكتفي انا غير يعني بهذا الحجم. غادي نخوي الخليط ديالي على هذا الشكل. صافي دابا غنخويه كله خليط، واخا يخرج شويه من الجوانب ماشي مشكل. صافي دابا الخليط ديالي من بعد ما خويته غادي الفران راه ديجا درتو يسخن على درجه محراره مرتفعه كيف ما كنقول لكم كما العاده. غادي نحط الكيكه ديالي وغادي نقص ليه النار طيب على خطرها. صافي لمده ديال 20 حتى ل 30 دقيقه ما تحلوش عليها. ومن بعد نتلاقاو. دابا البنات بالنسبه للكيك ديالي راني خليته يبات ليله كامله. حنا تركت له هادشي حيت قلبتها هي سخونه. مازال ما بردتش، علاه كنوصيكم ان الكيك ديالكم ضروري تبرد. بالنسبه دابا للسقوه ديالها غندير لها هي بارده غير في الثلاجه يعني بيتها، وغادي ندير لها غنسقيها بالقهوه اللي خلطتها مع الماء وشويه ديال السكر وخليتها حتى طبخات مزيان. ودابا غادي نسقيها على هذا الشكل باش تشرب ليا مزيان بهذا الشكل. صافي دابا غنستمر نسقيها تنسقي هذا الكاس كامل، وغنحتفظ بها جانبا لمده ديال ساعه حتى لساعتين. عاد نتلاقاو ان شاء الله. بالنسبه للكريمه اللي غنستعمل هاد الكيكه بالحلوه، غادي نستعمل هاد لاموس راه بحال الشونتيي، مي اختارت اني نغير. ديما كيدير شونتيي قلت لي ما لا نغير. هذا هو اللي استعملته في لاكلاص راه كيجي زوين ومذاق غزال. ساشيه ديال الفانيليا، واحد المعلقه صغيره ديال كاكاو المر. انا كنشري ديال العبار، يمكن لكم تستعملوا ساشيات بحال هكا تقريبا تا هما راه فيهم 7.5 غرام. وكاس ديال الحليب يكون بارد حتى قرب يتجمد. على بركه الله. دابا غادي نطلعوا الكريمه ان شاء الله. دابا خويت الكريمه الشونتيي، ساشيه الفانيليا، وغادي نضيف كاس الحليب بارد، وغادي نبدا نطلع الكريمه ديالي. دابا غنبدا كي قلت لكم نطلع الكريمه ديالي. بالنسبه اللي ما عندوش الكاكاو مور يستعمل غير ياغورت ديال الشكلاط باش يغير. بغيت نهرس غير اللون ديال داك الكريمه البيضاء. دابا على بركه الله غنبدا نطلع في الكريمه ديالي. بسم الله. غنضيف غير نغير اللون على حسب. ما بغيتوش يكون يعني غامق بزاف، غير باش نهرسلو غير داك اللون ندير دابا. دابا صافي قمت الخفق ديالو. صافي دابا غنتركو جانبا وغنجيب ان شاء الله الكيك ديالي غنخرجها من الثلاجه غير العاديه ان شاء الله. كنعتذر البنات راني صاحبني كنصور صح اكتشفت انا اللي ما كنصورش. دابا راه كنضيف الكريمه الكيك ديالي بهذا الشكل. نضيفها على الجوانب كاملين ان شاء الله. عاد نبدا نقاد فيها. صافي دابا غادي نبدا نقاد ان شاء الله غير بشويه حتى يعني نغطيها كامله. غير بشويه هكا.
على الجوانب. دائما كيشفتوني راه كنستعمل المول اللي محلول على الجوانب باش كنقاد مزيان، كتقاد ديال الكريمه مزيان. كنستمر على هذا الشكل. ونستمر على التقادي ديالها حتى نقادها مزيان ونتلاقاو. من بعد ما ساليت التزيين ديال الحلوه ديالي، زينتها بهذا الشكل بسيط جدا. شي مرات كنحتاروا في التزيين اللي لا يكون تزيين بسيط، اهم حاجه هي تكون الحاجه بنينه ولذيذه. اختاريت نزوقها بحبيبات الشوكولاته وبلا بوش، درت لها هاد الوريدات. نتمنى هاد الوصفه اليوم تنال الاعجاب ديالكم. اذا عجبتكم الوصفه ما تنساوش ديروا لها جيم وتبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد الوصفات ديالي. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.